Dans la première partie, je vous ai parlé du régime de concurrence pure et parfaite. Nous avons dit que le régime de concurrence pure et parfaite est un régime théorique, يعني صعيب باش يتحقق في الواقع كيبقى غير نظري, et qu'il doit satisfaire 5 conditions اللي هما atomicité, homogénéité, transparence, fluidité du marché et mobilité des facteurs de production. Aujourd'hui, on va voir comment l'équilibre est déterminé sur le marché de concurrence pure et parfaite. أول حاجة خصنا نعرفو c'est que le prix est déterminé par le marché à travers la confrontation de l'offre et de la demande. يعني le prix معروف. ماشي l'entreprise هي اللي كتحدد le prix, mais c'est le marché qui détermine le prix. L'équilibre bien sûr sur le marché, c'est lorsque l'offre est égale à la demande. ثاني حاجة مهمة خاصنا نعرفوها c'est que باش يكون عندنا l'équilibre pour l'entreprise كيخص نحدو la production optimale, يعني la quantité اللي كيخص l'entreprise أنها دير لها la production بحيث أنها تحقق le maximum de profit. Donc il s'agit ici de chercher la quantité optimale pour l'entreprise qui procure le profit maximum. كيفاش غادي نديرو نعرفوا حنا هاد لا كونتيتي d'équilibre؟ عندنا واحد الشرط اللي هو مهم بزاف. Le coût marginal égale le prix du marché. Donc قلنا بلي le prix راه معروف, c'est une donnée كيحدو le marché, وفي la concurrence pure et parfaite باش نعرفوا la quantité optimale كيخص تحقق هاد الشرط اللي هو le coût marginal كيساوي le prix du marché. جوج ديال الحوايج اللي مهمين بزاف لا كونكورونس بيور اي بارفيت. الاولى لو بري اللي ديتيرميني بار لو مارشي, يعني ماشي لونتربريز اللي كتحدد لو بري, وباش نعرفوا لا كونتيتي اوبتيمال بور لونتربريز اللي غتمكنها باش تماكسيميزي لو بروفي ديالها كيخص تكون عندنا لو كو مارجينال كيساوي لو بري دو مارشي. الا فهمنا هاد الشيء مزيان بيان سور غنقدروا نخدموا لي زيكزارسيس فاسيلمون. قبل ما ندوزو لي زيكزارسيس كيخصنا نضبطوا هادوك لي فورمول ديال لي كو وديال لي روسيت. نديروا واحد ان بتي رابيل على لي كو. الوغ بور لي كو كاين اول كو عندنا هو لو كو توتال, التكلفه العامه, يعني التوتال ديال لي ديبونس ديال لونتربريز اللي هما le coût fixe plus le coût variable. Le coût total représente l'ensemble des coûts engagés par l'entreprise, c'est-à-dire le total des dépenses de l'entreprise اللي هو كيتكون من le coût fixe ومن le coût variable. Le coût fixe هما هادوك المصاريف ديال لونتربريز اللي هما ديما كاينين, بغات تكون لا برودكسيون بغات ما تكونش, بحال مثلا الكرا, سواء كانت لا برودكسيون سواء ما كانتش لا برودكسيون راه ضروري كيخصها تخلص الكرا ديالها. لو كو فاريابل هو لو كو اللي فاري avec la production, يعني كل ما زادت la production كل ما le coût variable غادي يزيد. par exemple إلا صايبت l'entreprise مثلا طبلة وحدة ب50 درهم, بيان سور جوج طبلات غيتقاموا عليها ب80 درهم مثلا. علاش؟ حيت غادي خصها تزيد تشري الماتيير بروميير, خصها تزيد الخدامه اللي غيخدموا لها انسي دو سويت. هاد لو كو توتال هو اللي كيمكننا اننا نحسبوا لو كو موين. شنو هو لو كو موين؟ هو لو كو يونيتير, يعني التكلفه ديال كل وحده. دونك لو كو موين كيساوي لو كو توتال على لا كونتيتي. باش نفهموا مزيان هاد لو كو موين جو vous présente لو غرافيك سويفون. الوغ عندنا في هاد لو غرافيك هذا خارج لينا سو فورم دو يو, يعني كيهبط حتى لواحد لو بوين وكيولي يرجع يطلع. Alors je vais essayer de l'expliquer un peu. Je vous donne un exemple très simple. L'iPhone 6 في la première production ديالو كان le coût moyen ديالو كان طالع بزاف, parce que bien sûr درنا دي ريشيرش, عاد يلا اكتشفنا كيفاش غنصايبوه, عاد جبنا دي ماشين وعاد انستاليناهم, عاد علمنا الخدامه وريناهم شنو خصهم يديروا. دونك اوتوماتيكمون لو كو ديالو غيكون طالع. لا دوزيام برودكسيون غيهبط لو كو, غينقص لو كو موين. علاش؟ حيت لي ماشين اي سون ديجا انستالي, الخدامه صافي تعلموا عرفوا كيفاش غيديروا يخدموا, غيبداو يزربوا, دونك لو كو موين نقص.
شحال ما زدنا في لا كونتيتي نزيدو للثالث غيزيد ينقص نزيدو للرابع غيزيد ينقص حتى غنوصلوا لواحد لا كونتيتي ماكسيمال تما صافي يعني وصلنا للماكسيموم في داك لو بوين هذاك الا زدنا اننا درنا كونتيتي مثلا السادسه لو كو موين غيولي يرجع يطلع علاش محيت لي ماشين صافي بداو كيعياو الا زدنا لا كونتيتي خصنا نزيدو خدامه جداد دونك خصنا نزيدو نخلصوا دي سالاريي اذا شحال ما زدنا في لا كونتيتي شحال ما لو كو موين غيزيد يطلع هذاك الشيء علاش كيخرج لينا هاد لا كورب نتاع لو كو موين سو فورم دو يو كيبقى كيهبط حتى لواحد لو بوين الماكسيموم وكيولي يرجع يطلع مره اخرى. لو كو مارجينال هو التكلفه الاضافيه بعد انتاج وحده اضافيه. C'est le coût induit par la production d'une unité supplémentaire. كيفاش كنديرو نحسبوه؟ C'est le coût total 1 moins le coût total 0 à la quantité 1 moins quantité 0. و le graphique ديالو كيخرج بحال هكا. عندنا هاد الجرافيك هذا فيه لو كو موين اللي هو كيخرج لينا دائما سو فورم دو يو. عندنا لو كو مارجينال اللي حتى هو كيكون هابط حتى لواحد اللحظه كيولي كيرجع يطلع. وعندنا لا دروات دو بري. لو بري علاش خرج لينا اون دروات مستقيم حيت لو بري إلي فيكس ديما غيبقى لينا فيكس شحال ما زدنا في لا كونتيتي لو بري بيان سور ما غاديش يتاثر ما غاديش يتغير واخا نزيدو في لا كونتيتي لو بري il va rester fixe. Alors si on prend ce point là c'est le coût moyen. هنا في هذا لو بوين هذا كنلاحظوا بلي لو كو موين راه كبر من لو بري دونك لونتربريز هنا بيان سور غادي تخسر لان تقام ليها هاد لو برودوي هذا تقام ليها بكثر من لو بري بيان سور غنبقاو هابطين كاع في هاد لي بوين هادو كاملين راه عندنا لو كو موين كبر من لو بري حتى لهاد لو بوين هذا ديال لانترسيكسيون ديال لو كو موين مع لا دروات نتاع لو بري. ا بارتير من هاد لو بوين هذا كيولي عندنا لو كو موين صغر من لو بري دونك في هاد لا بارتي هادي كامله راه لونتربريز غادي تربح لان لو كو موين صغر من لو بري. منين غنوصلوا لهاد لو بوين هذا لو كو موين كيولي كيرجع كبر من لو بري دونك في هاد لا بارتي هادي في هاد لا زون هادي راه لونتربريز ما غاديش تربح دونك لا زون ديال لو بروفي ديال لونتربريز هي اونتر هاد لي دو بوين هادو هنا فين عندها لو بروفي ديالها. نشوفوا دابا لو كو مارجينال. alors le coût marginal هنا on commence par ce point là donc ici le coût marginal حتى هو صغر من لو بري يعني تقام ليها لو برودوي صغر من قل من لو بري دونك هنا لونتربريز غادي تربح. الا مشينا هنايا لا ميم شوز غنبقاو غاديين ديما لونتربريز هنا لو كو مارجينال صغر من لو بري اذا هنا دائما راها رابحه حتى كنوصلوا لهاد لو بوين هذا فين لو كو مارجينال كيتقاطع مع لا دروات نتاع لو بري c'est-à-dire le coût marginal كيساوي لو بري. هنا سي لو ماكسيموم ديال لو بروفي ديال لونتربريز يعني هذه هي لا كونتيتي ماكسيمال اللي ممكن ان لونتربريز انها تنتج حيت الا زادت فوق منها مثلا نقولوا حنا 10 تاع لي بياس اللي صايبت هنايا الا زادت ل 11 او ل 12 غنلاحظ باللي هنايا لو كو مارجينال غيولي كبر من لو بري ça veut dire هنا ما غاديش تربح لونتربريز الارباح ديالها غادي ينقصوا. من هنا كنستنتجو بيان سور باللي pour que l'entreprise maximise ses profits il doit produire هاد لا كونتيتي هادي اللي هي منين كيكون عندنا l'intersection entre le coût marginal et la droite du prix. منين كيكون le coût marginal كيساوي le prix هذاك هو le maximum de profit pour l'entreprise.